ملعقة واحدة من هذه الخلطة الذهبية تحميك من أخطر الفيروسات. صيدلية متكاملة تقوي المناعة، تمنع انتشار العدوى في البيت. إذا شعرت بالرجفة، الحمى، السعال، الكحة، الرشح، آلام في الصدر، ضيق في التنفس، آلام في العظام والمفاصل، تعب، إجهاد وإرهاق، عليك بهذه الخلطة الصالحة للكبار للصغار ابتداء من سن 7 أشهر. والأكثر من هذا، تعمل على زيادة الذكاء، تسرع الحفظ، وتنفع كذلك في صحة العظام، تخلص من آلام الظهر والمفاصل والالتهابات التي تكون في الجسم، خاصة الالتهابات التنفسية والرئوية. والأكثر من هذا، هذه الوصفة نافعة جدا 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 لمن يعانون من مشكل نقص فيتامين د. هيا بنا لنتعرف على المكونات والمقادير، ولكن لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك إذا أعجبتكم الحلقة أكيد. نبدأ على بركة الله، وأتمنى أن تأخذوا ورقة وقلم لكي تتمكنوا من كتابة المكونات بأدق تفاصيلها وبمقاديرها المضبوطة. الجوز أو ما يسمى بالقرقاع بالعامية المغربية من بين أهم المكونات التي تعمل على تقوية العظام، كذلك زيادة الكثافة العظمية بشكل كبير وزيادة الطول، تزود الدماغ، بفيتامينات تخلصك من الزهايمر، وكذلك مضادة للالتهابات. سأحتاج من هنا كوب واحد، ولا ننسى أنه يقوي الذاكرة بشكل كبير والجهاز العصبي. المرحلة الموالية بالنسبة لهذه الوصفة صالحة حتى لمن يعانون من مشكل آلام في القفص الصدري أو ضيق في القفص الصدري والبلغم بالأخص. وصالحة لمرضى السكري، ومهمة أو كنز ذهبي للرجال. سأحتاج هنا مكون من المكونات الذي يملك تركيز عالي لمضادات الأكسدة، يحتوي على نسبة مغنيسيوم مرتفعة، ويتميز بوجود الألياف. إنه بذور القرع الذي يقلل خطر الإصابة ببعض الأمراض المستعصية، وكذلك يحتوي على مضادات الأكسدة بشكل كبير، ويخلصك من ديدان البطن. لهذا قلت لكم هذه الوصفة تعتبر صيدلية متكاملة. بعد التحميص سأقوم بأخذ منه ملعقة كبيرة، وأقوم بطحن هذه المكونات، ليس جيدا، إنما في حال إذا استعملناها للصغار أو للرضع نقوم بتليينها، أما بالنسبة للكبار فنكتفي فقط بهرمشتها. هنا كما تشاهدون معي بالنسبة لهذه الخلطة مهمة جدا جدا جدا، خاصة بالنسبة لفترة الامتحانات. بالنسبة للكبار هنا سأضيف ملعقة كبيرة أخريتان، وسأقوم بهرمشتهم فقط. بالنسبة للكبار وأكيد ستجدون لذة جد رائعة. انظروا معي القوام. بالنسبة لهذه الوصفة تزيد الوزن سأقدمها لكم على قناة عبد المغيث، فأتمنى أن تشاهدوها. هي كذلك تنفع لمن يعانون من مشكل نقص فيتامين د، وكذلك تقوي المناعة. أضيف هنا الكمية وأقوم بعملية الخلط، وسأضيف بعد ذلك
مكون يعتبر مضاد حيوي طبيعي، وأنتم تعلمون أنها من بين الأعشاب المحببة لدي، والتي تحارب السرطان بشكل كبير. وأنا أعتبر صيدلية متكاملة لأنه ينفع حتى للجهاز الهضمي لمن يعانون من مشكل التخمة بشكل كبير ويعانون من مشاكل في الجهاز المناعي. الزعترة هي المكون ديالنا، نقوم بوضعها في الخلاط الكهربائي. أكيد بالنسبة لها لم أقم نهائيا بتحميصها، إنما كانت المقلاة دافئة فقط لكي يسهل علي طحنها. فوالا كيف كتشوفوا معايا. بعد ذلك سأقوم بأخذ منها 3 ملاعق كبيرة للبالغين، أما بالنسبة للرضع ملعقة صغيرة كافية في هذا الخليط. وأكيد لا نترك منها شيء، لأن الأعشاب تعتبر كنز طبيعي مهدى من الطبيعة لصحة الجسم وصحة الإنسان. عملية التحريك والخلط والتقليب والتقليب مرة أخرى كما تشاهدون معي. فوالا بالنسبة للحامل يمكنها استعمال هذه الوصفة، ولكن نستغني عن الزعتر. أقوم بإضافة مكون آخر مهم لصحة القلب والشرايين، مكافح لحسي الكلي، ويعالج الندوب والعلامات التي تكون بها، وكذلك يعالج أمراض الجهاز التنفسي بشكل كبير. إنه الحامض أو سيترون نصف حبة، وأقوم بعملية الخلط. سأضيف عليه ملعقة كبيرة كذلك من الزنجبيل أو سكينجبير الصديق المرافق والعزيز له، وسأضيف مكونات أخرى ولكن بعد عملية الدمج أو خلط هذه المكونات. بالنسبة لمرضى السكري يمكنكم الاستعمال هذه الوصفة، فهي جد رائعة بالنسبة لكم، ولكن استغنوا عن العسل. أنا شخصيا أضفت ملعقة صغيرة فقط من العسل لأطفالي، لأن لكي لا نقع في فخ مغيد. شوف البوطة، لكي لا نقع في فخ ضعف المناعة يجب اجتناب السكريات بشتى أنواعها. هنا ملعقة صغيرة كافية لإعطاء المذاق فقط. أقوم بأخذ برطمان أو إناء زجاجي وأضيف فيه هذه الخلطة. بعد ذلك سأقوم للحفاظ عليها، يجب دكها جيدا كما تشاهدون معي، فهي منشطة للجسم ومنشطة كذلك للدورة الدموية وتمنع تخثر الدم. نأخذ ملعقة صغيرة من المساء إلى المساء، تحفظ في الثلاجة.